الله يخليكم بارطاجونا ال live parce que هنا رانا live، رانا en direct من كابلون، الغابه، la forêt تاع مادير شعلت فيها النار وراهي هاوده عندنا كابلون، جات حتى كابلون هودت عندنا. راكم تشوفوا النار لحقت للديار، انقطع علينا الضوء، ال réseau راه مقطوع، كلش مقطوع. ها voilà كابلون، ها voilà كابلون، نار لحقت. غياب تام للسلطات، غياب تام للسلطات المعنيه. الطريق راهي مبلعه، ما على باليش انايا. كاين عفسه، كاين les pompiers مين يفوتوا على الطريق تاع Petit Port، يقدروا يفوتوا على الطريق تاع Petit Port، على الاقل يداووا غير المرضى اللي راهم هنايا. الناس مساكين، بزوز ونساء asthmatiques، ما لقاوش حتى premiers secours، ما كانش اسعافات اوليه، غير même pas باش يديروا لهم الاكسجين ولا عفسه. على الاقل يجوا les pompiers هنايا، يكونوا هنايا، يوصلوا كابلو، نشوفوا كي يديروا يوصلوا كابلو، على الاقل يتلاهوا غير بالمرضى. جابها ربي، ما على باليش تسبب فيها عبد، ما على بالي، قدر الله ما شاء فعل. دروك شعلت وماشي بالسهل باش يطفوها. على بالي ناقصين امكانيات وناقصين، وما غاديش نقعد نذكروا فيهم دروك parce que ماشي بالسهل باش غادي يطفوا النار. على الاقل خصنا، الله يحفظ عليكم، بارطاجوا ال live maximum، بالك توصل للسلطات المعنيه، يشوفها والي ولاية وهران ولا يشوفها.